يعد السعال من أكثر الأعراض شيوعاً بين الناس، وهو رد فعل طبيعي من الجسم لمحاولة طرد ما يسبب تهيج الحلق أو الممرات الهوائية. في هذه المقالة سنتناول بالتفصيل كل ما يتعلق بالسعال، من أسبابه وأنواعه إلى طرق علاجه والوقاية منه. ما هو السعال؟ السعال هو عملية دفاعية يقوم بها الجسم لطرد أي جسم غريب أو مهيج من الجهاز التنفسي، مثل الغبار، الدخان، أو حتى البلغم. عندما يدخل مهيج إلى الحلق أو الممرات الهوائية، تحفز النهايات العصبية التي ترسل إشارات إلى الدماغ، والذي بدوره يأمر عضلات الصدر والبطن بدفع الهواء بقوة لطرد هذا المهيج. أنواع السعال. السعال الحاد يستمر لأقل من 3 أسابيع، غالباً ما يكون ناتجاً عن عدوى فيروسية. السعال المزمن يستمر لأكثر من 8 أسابيع لدى البالغين، أو أكثر من 4 أسابيع لدى الأطفال، عادة ما يكون مرتبطاً بحالات صحية مزمنة. متى يكون السعال مقلقاً؟ السعال العابر ليس مدعاة للقلق، لكن ينبغي استشارة الطبيب في الحالات التالية: إذا استمر السعال لأكثر من بضعة أسابيع، إذا كان مصحوباً بمخاط دموي أو مائل للون الغريب، إذا تسبب في ضيق التنفس أو أرق أو صداع أو دوخة أو حتى كسر في الأضلاع نتيجة كثافة السعال. الأسباب الشائعة للسعال. الأسباب المعدية للسعال الحاد تشمل الزكام، الإنفلونزا، التهاب الحنجرة، التهاب القصيبات، خصوصاً عند الأطفال، الالتهاب الرئوي، السعال الديكي، الفيروس المخلوي التنفسي المعروف ب RSV، الخناق، التهاب الشعب الهوائية، والتهاب الجيوب الأنفية الحاد. بعض هذه الحالات مثل السعال الديكي قد تترك السعال مستمراً لأسابيع طويلة بعد زوال العدوى. الأسباب الرئوية للسعال المزمن تتضمن الربو، وهو الأكثر شيوعاً لدى الأطفال، التهاب القصبات المزمن، مرض الانسداد الرئوي المزمن المعروف ب COPD، سرطان الرئة، انتفاخ الرئة، التليف الكيسي، توسع القصبات، السل، الساركويد، والانصمام الرئوي. أسباب أخرى للسعال تشمل التحسسات الموسمي أو البيئي، داء الارتداد المعدية المريئية المعروف بجيردي، فشل القلب، تنقيط أنفي، خلثين زل المخاطم من الأنف إلى الحلقة، استخدام بعض الأدوية مثل مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين أو ACE inhibitors، استنشاق دخان أو غبار أو مواد كيميائية، وجود جسم غريب في الجهاز التنفسي، وأمراض عضلية عصبية تؤثر على البلع والتناسق العضلي. متى تطلب المساعدة الطبية؟ استشر الطبيب إذا لاحظت بلغم كثيف فاهم بلون أصفر أو أخضر، أزيز في الصدر، حمى، فقدان وزن مفاجئ، ضيق تنفسي متكرر، تورم في الكاحلين، أو سعال مستمر لدى الطفل. اطلب الطوارئ فوراً في الحالات التالية: سعال مصحوب بالدم، صعوبة في التنفس أو البلع، ألم في الصدر، فقدان الوعي أو اختناق، أو قيء بعد السعال. طرق الرعاية الذاتية لتخفيف السعال. رغم أن العديد من حالات السعال لا تتطلب علاجاً طبياً مباشراً، إلا أن هناك بعض النصائح التي يمكن أن تساعد في التخفيف من الأعراض. الحلوى أو السكاكر الصلبة تخفف من تهيج الحلق، لكن لا ينصح بها للأطفال دون سن 6 سنوات. العسل، ملعقة صغيرة منه تخفف من السعال، ولكن لا يعطى للأطفال دون عمر السنة. السوائل الدافئة مثل الشاي أو الشوربة تساعد على تهدئة الحلق. الهواء الرطب باستخدام جهاز ترطيب أو حمام بخار، والابتعاد عن التدخين والتدخين السلبي. هل تفيد أدوية السعال؟ تستخدم أدوية السعال المتوفرة دون وصفة طبية لتقليل أعراض السعال فقط، ولا تعالج السبب الرئيسي. كما أن فعاليتها محل شك في كثير من الدراسات،
وخصوصا عند الأطفال. لا ينصح باستخدام أدوية السعال ونزلات البرد للأطفال دون عمر 6 سنوات، وخصوصا الأطفال تحت سن 2، لما لها من مخاطر كبيرة، بما في ذلك الوفاة بسبب الجرعة الزائدة.